الصديق الأستاذ الدكتور محمد معزوز على هذا التقديم وعلى هذه الطريقة الذكية لوضع الإطار الذي نجتمع من خلاله اليوم. أولا تحية للسيد الأمين الجهوية، تحية لجميع الطلبة الأساتذة الأجلاء الفاعلين السياسيين الحاضرين معنا. قلت أنا اليوم بكل صدق سأقول لكم بكل صدق أنني سعيد مرتين. المرة الأولى سعيد أنني كنت دائما هذه سمة دوفيس كنت دائما أعتقد بأن لا تنمية ولا نهضة من خارج الجامعة المغربية. أن اليوم أن قوة الأستاذ، قوة الفاعل الجامعي سواء الأستاذ أو طالب، هو قدرته على خلق دينامية من خارج أسوار الجامعة والاهتمام بكل قضايا الشأن العام، أن يكون مساهما في مواكبة الأوراش الكبيرة التي يعرفها المجتمع. لماذا؟ لأنه الجامعي، وقلت أستاذ باحث طالب، لأن الفرق بين الأستاذ الجامعي الأكاديمي أو بين التحليل الأكاديمي والتحليل السياسي هو في اليونيفرسيتي نو سون دون لاناليز، التحليل العلمي كما أشار إليه الأستاذ عزوز. أما خارج أسوار الجامعة فنحن في غالب الأحيان في سكون أبيل لا ساندايز، غير واحد الجد أو قراءة لكل ما إذا قلت بأن الجامعة المغربية مستقبل هذا المغرب، لو ماروك اسبيري، لو ماروك بوسيبل، لو ماروك ديزيري، لن تقوم له قائمة من خارج الجامعة المغربية، ومن دون أن يكون الأستاذ الجامعي الباحث والطالب الجامعي في قلب هذه المعادلة. ومن كان يظن غير ذلك فهو واهم وخارج زمان. السعادة الأولى ديالي كأستاذ تعليمي وأستاذ جامعي هو تواجدي في فضاء 91% فيه أكاديمي وجامعي، ويؤكد على أن هناك أساتذة أجلاء قادرين على خلق دينامية من خارج الجامعة والتحدث في شأن يخص جميع المغاربة ولا يخص فقط التلاميذ الطلبة المتواجدين داخل المدرجات أو داخل الأقسام. هذه السعادة الأولى ديالي. السعادة الثانية هو أنه أستاذ طريقة التي صديق عزيز أستمتع دائما بالحديث معه من خلال ما يعرفه المغرب بلدنا العزيز من تحولات وما أكثرها في إطار التحول المجتمعي الذي يعرفه المغرب منذ تقريبا 15 سنة. استمتع وأتاح لي واحد الفرصة، أتيحت لي فرصة اليوم لكي أقرأ بإمعان وأقارن ما بين ما رجا بيني وبين الأستاذ طارق التي في محطات متعددة وما كتبه في هذه المرة. إذن قلت دور الأكاديمي، دور الأستاذ الباحث هو قدرته على خلق دينامية متعددة الروافد تهم كل ما يهم جميع المغاربة والمجتمع بصفة عامة. قلت ونحن أمام ثلة من الأساتذة، الدكتور معزوز، أستاذ سعيد الخمري، أستاذ طارق التاتي وثلة من الأساتذة. أعتقد أنه لا يمكنني إلا أن أكون سعيدا في هذا المحضر. ثانيا أتقدم بالشكر الجزيل للأستاذ طارق التاتي الذي أتاح لي الفرصة لكي أتواصل مع الحضور الكريم ومعه شخصيا ومع الأساتذة الحاضرين لإغناء النقاش وإشونجي أوتور ديال هذا الكتاب الذي كتبه هو جلالة الملك محمد السادس ونحو. وأهنئه بكل صدق وله أن يكون مفتخرا بنفسه، لأنه يعطي المثل الحي والمثل الحقيقي للأستاذ الجامعي الذي لا ينأى بنفسه وما ديهاش غير في التفاهات، بل حاضر في إغناء وإذكاء النقاش العمومي الذي يهم حاضر ومستقبل هذا البلاد. لك أن تكون فخورا بكل إنجازاتك، وأنا أعتز بصداقتك وبتواجدي اليوم للنقاش حول رابع إصدار في سلسلة الإصدارات للدكتور طارق التاتي.
ملي عطاني الاستاذ طريقه الكتاب قريت العنوان جلاله الملك محمد السادس ونحن. هذا سؤال طرحت على نفسي واحد السؤال قبل ما نقرا، قلت هذا الكتاب اعتقد انه لن يتحدث عن حصيله حكم الملك جلاله محمد السادس منذ توليه العرش يوم 23 يونيو 1993، لان العمل تم القيام به بمرات متعدده، مجموعه من الاخوان ومراكز البحث قاموا بنفس العمل. قلت هذه اول ملاحظه، ولكن سيكون عباره عن une analyse subjective. يعني ما يهمني في هذا الكتاب هو الرؤيه، هو الانطباع الذي هو حاضر عند الدكتور طارق التلاتي من خلال قراءته لكل الأوراش الكبرى ول 15 سنة التي قضاها جلالة إلى يومنا هذا بحكم جلالة الملك محمد السادس. هذا هو الأهم في المسألة، كيف ينظر الدكتور طارق التلاتي إلى هذه 15 سنة الماضية. هذه النقطة الأولى وسنجيب عليها من بعد. النقطة الثانية هي حينما يقول جلالة الملك محمد السادس ونحن، هناك يوجد أسئلة كيطرحون نفسهم. أولا ونحن، ماذا نقصد ونحن؟ هل كما قال أشار أحد الطلبة نحن الشعب؟ هل يتحدث عن مؤسسات الدولة؟ هل يتحدث عن الأحزاب؟ عن الحكومة؟ عن البرلمان؟ عن المجتمع المدني؟ عن ماذا يقصد بنحن؟ أو يتحدث عن جميع المواطنين كاملين، نحن أي المؤسسة الملكية والشعب المغربي. وهنا وكانت بوان دانتيغوغاسيون، نقدروا واش نقولوا هذا سؤال. هذه قبل مازال ما فتحت الصفحه الاولى، التساؤلات الخواطر طرحتهم على نفسي قبل ما نفتح الصفحه الاولى ديال الكتاب. قلت اذا هذا سؤال جوهري، اذا سيتضح من خلال الكتاب قراءه الدكتور طارق التلاتي ل 15 سنه الماضيه من حكم جلاله الملك محمد السادس اولا، وسيجيب على ماذا يقصد بنحن. وهنا سيتضح الكفه او من خلال قراءته وتحليله عن ماذا يقصد. هل هو سؤال، هل يعني اننا ديناميه نحن لا توازي الديناميه التي اطلقها جلاله الملك او ما الى ذلك. هذا سؤال عريض طرحته على نفسي قبل ان اخوض في قراءه الكتاب. اذا الملاحظه الاولى قلت هي c'est une analyse subjective. Deuxièmement, ce n'est pas un bilan ديال les 15 dernières années ديال الحكم ديال سا ماجيستي لو روا محمد السادس. والنقطة الثانية هو ماذا يقصد الدكتور التلاتي بنحن، هل أفراد أو مواطنين أو مؤسسات؟ هذا سؤال. ملي كنبداو نهضروا، أنا استمتعت كثيرا بقراءة الكتاب وأدعوكم جميعا لقراءته مباشرة بعد نهاية هذا اللقاء الجميل. قلت السياق، الدكتور التلاتي وضعنا اولا في السياق ديال الكتاب. يقول بان حكم جلاله الملك محمد السادس هو ليس بصدد عرض لحصيله، بل لوضعه في اطاره التاريخي، في كرونولوجي هيستوريك. يتحدث عن الملك المرحوم محمد الخامس وتحدث عن مرحله الاستقلال. ثانيا يتحدث عن الملك الراحل المغفور له حسن الثاني، يتحدث عن بناء دولة المؤسسات، ويأتي ويقول بأن عهد جلالة الملك محمد السادس هو عهد التنمية الاقتصادية والاجتماعية وضخ دماء جديدة في المؤسسات الدستورية للبلاد. إذن مشروع ديمقراطي كما يسمى، مشروع ديمقراطي حدثي، فيه شك اقتصادي، شك أموي، وكذلك ضخ دماء جديدة في المؤسسات الدستورية، وهو ما يسمى بلا بون غوفرنونس، الحكامة داخل المؤسسات. إذا قلت بعد هذا هو الإطار والسياق العام. إذا يقول بأن عهد جلالة الملك محمد السادس يأتي في إطار تحسين المكتسبات الديمقراطية وخلق مجموعة من الأوراش en amont et en aval، c'est-à-dire ما قبل les prérequis
قبل ما نفتح واحد الورش خصني نوجد ليه قواعد ديالو والاسس ديالو. مثلا تقرير هيئه الانصاف والمصالحه والذي تحدث عنه الاستاذ الثلاثي، تقرير الخمسينيه وما الى ذلك من مجموعه من المحطات التي كانت تشكل الدعامه الاساسيه لي فوندمون لو بيلي لو ميور بورتور ديال المشاريع والاوراش المستقبليه التي تحدث عنها كذلك الدكتور محمد مجوز. اذا قلت كاين اوراش اون امون واوراش اون امون. تحدث عن المفهوم الجديد للسلطه مباشره بعد تولي جلاله الملك للحكم يوم 23 يوليوز 1993. تحدث عن دعم عن رؤيه جلاله الملك للمراه في هذا المشروع برمته، وتحدث عن مدونه الاسره، تحدث عن تقرير هيئه الانصاف والمصالحه، تحدث كذلك عن المبادره الوطنيه للتنميه البشريه التي اطلقها جلاله الملك يوم 18 مايو 2005 وما ذلك مجموعه من الاوراش. الحقل الديني تحدث كذلك عنه، ولكن هناك ملاحظه ذكيه ساعود لها فيما بعد، والتي ما عرف واش طابع علاقه الدكتور طارق أتلتي بالعلاقات الدوليه او بالتصورات وحضوره الدائم في الازمات الدوليه ومواكبته التحليليه لكل ما يطرأ في العالم، انه خصص جزءا كبيرا في كتابه الى مجموعه من القضايا التي تتعلق بالدبلوماسيه والمواضيع الجيوستراتيجيه وسأعود اليها فيما بعد. اذا قلت هذه الاوراش طرق لهم دكتور في اطار une analyse subjective. Quand on parle de subjectivité, c'est-à-dire l'intibah الشخصي. On n'est pas dans l'objectivité, c'est une vision subjective. 4 الكلمات واضحة هي اللي يمكن كلمة واحدة هي اللي تعاودات وتكتبات بليزيور فوا في هذا الكتاب، وهي الجرأة. الإرادة والجرأة، une volonté audacieuse، يتحدث عن تملك جلالة الملك للجرأة والإرادة والحزم والقوة في ديمقراطية المغرب، في إرساء معالم المغرب الممكن من خلال فتح أوراش متعددة سواء أون أمون أون أفون. إذا هذه الكلمة كانت حاضرة بقوة في ذهن الدكتور طارق أتلتي، هو أنه ليزينيسياتيف المبادرات ديال جلالة الملك كانت تتحلى بالجرأة الكافية، وهنا سيدخل في مقارنة مع باقي مكونات المجتمع. اللي أكيد هو أنه التقدم والتطور الذي عرفه المغرب منذ 99 إلى يومنا هذا لم تعرفه الدولة المغربية أو المغرب عبر التاريخ، ولا ينكر إلا جاحد أن المغرب لم يتطور في هذه المرحلة، سواء في المجال الحقوقي، السياسي، الإعلامي، الاقتصادي، حرية التعبير وما إلى ذلك من الأوراش التي كنا نشتاق إلى عهد قريب إليه. إذن كاين ان شونجمون سوسييتال spectaculaire sans précédent que la société, que le Maroc n'ait jamais connu pendant toute son histoire. هذا واقع. إذن قلت طريقة النظرة الأولى للدكتور هي أنه كاينة واحد الجرأة، كاينة اون فولونتي اوداسيوز. ونحن نتحدث عن الجرأة بطريقة ضمنية أننا غادي نقربوا لشي حوايج اللي يمكن تشد علينا بزاف ديال. إذن كانت هناك واحد الجرأة على الرغم مما يمكن أن تنتجه من مشاكل بعدية، ولكن طريق واضحة. Comme on dit, il n'y a pas de chemin dans la vie, le chemin se fait en avançant.